عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 935. ونحن في كتاب المحمديون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم، وفي محور الوعظ المرفوض. يعني ربنا سبحانه وتعالى قال: فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. يعني لو كان هناك بقية تقف ضد الفساد وتعظ ضد الفساد، بالتالي كان واستجاب لها المترفون المفسدون، بالتالي لن يكون هناك تدمير أو إهلاك، سواء كان إهلاك جزئي أو إهلاك كلي. وقلنا أن إهلاك الجزء هو يعني بعد نزول القرآن الكريم بالذات. وفي الحلقات السابقة تعرضنا لرفض المترفين الوعظة، يعني في الدولة الأموية ثم في الدولة العباسية من أبو جعفر المنصور إلى آخره. ونشرف الآن على شيء جديد بقى مع بداية ما يسمى بالعصر العباسي الثاني، وهذا العصر العباسي الثاني يبدأ بالخليفة المتوكل العباسي. وهنا بقى ظهرت شيء جديد بقى، ظهر في ناس دعاة للوعظ، بس الوعظ هو الوعظ الشيطاني. يعني وعظ يأمر بالمنكر وينهى عن المعروف، وعظ يستخدم من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، يعني بأي طريقة بقى، بالسيف، بالبنية، بالكذا إلى آخره. وما سطع في بلساني. نحن نتحدث عن الحنابلة الذين أسهموا في تدمير العراق في العصر العباسي الثاني، ولنا كتاب منشور بهذا. الخليفة المتوكل هو الذي بدأ يعني دعوة إلى جعل السنة والأحاديث بتاعتها هي الدين الرسمي، وكلف بهذا أئمة الحديث اللي هم بنسميهم حنابلة في عصره، وكان ده سنة 234. الظاهرة الخطيرة هنا أن أولئك الحنابلة بقى مش مجرد إن هم ناس يعني يتركون المصلحين في حالهم، لا، ده هم يضطهدون المصلحين ويضطهدون من عداهم من أصحاب الرؤى الأخرى أو الآراء الأخرى. في أحداث 234 يقول ابن الجوزي في المنتظم: وفي هذه السنة أظهر المتوكل السنة ونشر الحديث. وفيها في هذه السنة أشخص المتوكل الفقهاء والمحدثين، وكان فيه مصعب الزبيري وإسحاق بن أبي إسرائيل وإبراهيم بن عبد الله الهروي وعبد الله وعثمان ابن محمد بن أبي شيبة، وكان من حفاظ الناس، يعني اللي بيحفظوا الأحاديث. فقسم بينهم الجوائز طبعا من المتوكل، وأجريت عليهم الأرزاق، يعني المرتبات من المتوكل، وأمرهم المتوكل أن يجلسوا للناس وأن يحدثوا بالأحاديث التي فيها الرد على المعتزلة والجهمية، وأن يحدثوا بالأحاديث في الرؤية، يعني رؤية الله يوم القيامة خلافا لرأي المعتزلة. وجلس أبو بكر بن أبي شيبة في مجلس الرصافة فاجتمع عليه نحو من 30,000. طبعا أقول برضو جلس في مكان تاني واجتمع عليه نحو من 30,000. هنا بقى قالت الحديث المتخصصين في صناعة وترويج الحديث بعثهم المتوكل في مهمة رسمية، ويعقدون مؤتمرات جماهيرية يحضرها العوام، وينقلون ويكتبون ما يملون عليه من أحاديث صنعوها. هنا بقى كانت فرصة للعوام بقى ان هم يخشوا في الموضوع، يبقى بدل ما هو واحد صايع يعني من الدهماء، بقى هيبقى بقى شيخ مجرد ان هو يكتب وما يملى عليه من الاحاديث اللي الناس دي بتعملها. وبعدين عنده بقى حديث ما رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فبقت فرصة بقى بالدين بتاعهم اللي هم عملوه. يستطيع أحدهم من الحنابلة إذا شاف أي حاجة مش عاجباه يقول لك ده منكر، هم الذي لهم يعني إمكانية تحديد ما هو المنكر وما هو المعروف،
وطبعا تبع هواه ومعه بقى فليغيره بيده. فابتدت الخراب وتدخل العوام في السلطة بتأثير الخلافة أو الدولة العباسية في ذلك الوقت. كان قبل كده الدولة العباسية هي التي تستخدم الفقهاء في يعني في أن يطلقوا أو أن يطلق الفقهاء أيديهم في الحكم كيفما شاءوا، يعملوا محاليس، والخلفاء اللي هم كانوا سابقين للمتوكل بيعملوا اللي هم عايزينه ومعاهم الفقهاء. لكن دلوقتي الخليفة المتوكل في يعني دينه الجديد جعل جزءا من العوام يسانده ميليشيات تبعه ويدعم به سلطانه. لماذا؟ لأن الخليفة المتوكل كان متعصبا، هو تعصب ضد العرب وضد الفرس اللي كانوا قبل كده يعني عماد الجيش العباسي، وطردهم من الجندية، واستكثر من الجماعة الأتراك وعملوا هم الجيش كله، وهم طبعا هم الذين قتلوه فيما بعد. ووقف ضد المعتزلة اللي هم الناس اللي بتفكر كويس، وضد الجهمية وضد الشيعة، وهو الذي بدأ في إلزام أهل الكتاب بلباس للتحقير. فهو كان تعصب ضد الجميع، وحتى وصل تعصبه إلى أولاده. يعني كان ابنه المنتصر هو ولي العهد بسبب نفوذ قبيحة اللي هي امراته الجميلة أو محظيته الجميلة. كان عايز يعزل المنتصر وحط ابن قبيحة ابنه المعتز مكانه، وبسبب هذا تآمر المنتصر على أبيه وقتل أباه. يعني الجماعة الأتراك بتوعه قتلوا المتوكل ومعه الفتح بن خاقان حين كان يشربان الخمر. الذي نريد أن نقوله أن الأستاذ المتوكل لأنه وقف ضد الجميع كان لابد له من ظهير شعبي، وهذا الظهير الشعبي بقى هو الذي ثوره أي جعله ثائرا باسم دين السنة وبحديث من رأى منكم منكرا فليغيره. وده الحديث حتى الآن هو دستور التخريب للحنابلة بتوع النهاردة اللي هم اسمهم الوهابيين. الموضوع مشي بقى، يعني استمر هذا واستمر معه نشر الخراب، واستمر معه الإهلاك الجزئي. هنتعرض لهذا في الحلقات القادمة. يعني الإهلاك الجزئي كان ظاهرة موجودة في العصر العباسي الثاني اللي بدأه ذلك المتوكل الحقير. لما جينا سنة 408، خلي بالك احنا دلوقتي من 234 نقفز إلى سنة 408 اللي هو في خلافة القادر بالله. ده خليفة عباسي حنبلي، لأن الحنبلية أصبحت هي الدين الرسمي. فيقول ابن الجوزي تحت عنوان استتاب القادر المبتدعة، هم اللي غير الحنابلة بيسموهم مبتدعة، وطبعا دول بقى حلال والدم. يقول استتاب القادر بالله أمير المؤمنين فقهاء المعتزلة الحنفية فأظهروا الرجوع وتورعوا من الاعتزال، ثم نهوا عن الكلام والتدريس والمناظرة في الاعتزال والرفض، رفض يعني التشيع والمقالات المخالفة للإسلام. عندهم بقى الحنبلية الإسلام، وأخذ خطوطهم بذلك، يعني كتبوا قرارات بهذا، وأنهم متى خلفوا حل بهم من النكال والعقوبة ما يتعظ به أمثالهم. وإن تم التطبيق فقام ولاة القادر بالله بقتل وصلب ولعن المعتزلة وسائر خصوم الحنابلة من الحنفي السنيين والشيعة وسائر طوائفهم في خراسان، وامتد ذلك إلى طردهم من بلادهم. يعني يعملوا بقى يعني إيه يعني طردهم من بلادهم بقى اختفاء قسري وبتاع. يقول ابن الجوزي وامتثل يمين الدولة وأمين الملة أبو القاسم محمود اللي هو الوالي على خراسان أمر أمير المؤمنين، واستنى بسننه في أعماله التي تتخلف عليها من خراسان وغيرها في قتل المعتزلة، في قتل المعتزلة والرافضة والإسماعيلية والقرامطة والجهمية والمشبهة وصلبهم وحبسهم ونفاهم، وأمر بعلم على النبي المسلمين وبعد خلطة من أهل البدع وطردهم من ديارهم.
احنا عندنا بقى قتل وصلب ونفي وطرد يعني يخرجونهم من ديارهم وأموالهم، زي أصعب ما كانت تفعله قريش بالمؤمنين. أهم إن ده كله تنفيذ هذا القتل والصلب والنفي ولعن المعتزلة من أسس الديانة الحنبلية، بزعم أن هذه هي السنة الجديدة في الإسلام. يقول ابن الجوزي بعد كده: وصار ذلك سنة في الإسلام. وفي عام 409 أصدر نفس الخليفة القادر بلال العباسي منشورا رسميا بقتل من يقول بأن القرآن مخلوق، اللي هو مقالة المعتزلة. يقول ابن جوزي: قرأ في يوم الخميس 17 محرم في الموكب بدار الخلافة كتاب بمذاهب السنة، وقيل فيه أن من قال أن القرآن مخلوق فهو كافر حلال الدم، يعني يبقى يقتل. مش هم السلطة تقتله، الحنابلة يقتلوه. أي واحد ماشي في الشارع يقول لك بس الراجل ده هو بيقول القرآن مخلوق، اقتل يا جدع، ويقتلوه. سنة 420 أرسل جيش لإبادة المعتزلة بالذات وغيرهم من خصوم الحنبلية، وورد إلى الخليفة كتاب من الأمير يمين الدولة أبو القاسم محمود القريش الذي استأصل المعتزلة، جيش عشان خاطر يستأصل ناس علماء مسالمين، مش حد مش يقدر يدافع عن نفسه في خراسان. ونجح في مهمته وجاء في رسالة هذا القائد الخليفة: سلام على سيدنا مولانا الأمير القادر بالله بن أمين، فإن الكتاب العبد عن نفسه يعني صدر من عسكري بظاهر الري وغير الجماد سنة 20، وقد أزال الله عن هذه البقعة أيدي الظلمة وطهرها من دعوة الباطنية الكفرة والمبتدعة الفجرة، وقد تنعت إلى الحضرة المقدسة. ده بيتكلم عن الخليفة، الحضرة المقدسة الإله بتاعه. حقيقة الحال من غزو أهل الكفر والضلال وقمع من نبغ ببلاد خراسان من الفئة الباطنة الفجار، وكانت مدينة الراية مخصوصة بالاتجاههم إليها وإعلانهم بالدعاء إلى كفرهم فيها، يختلطون بالمعتزلة المبتدعة والغالية من الروافض المخالفة لكتاب الله والسنة، يتجاهلون بشتم الصحابة ويصرون اعتقاد الكفر ومذهب الإباحة. يعني بعد جيش عشان خاطر يقتل من يخالف الحنابلة في الرأي. هنا بقى ده مذهب الحنبلية الذي أسهم في تدمير العراق في العصر العباسي الثاني. فبالتالي بقى من العصر العباسي الثاني شهد كثيرا من الكوارث اللي هي ابتلاءات، اللي هي إهلاك جزئي. أهلا وسهلا بكم عبيد برنامجكم عن القرآن في قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. تنسوا المشاركة بشير، وعليكم السلام.